لو كنت من أصحاب المشروعات المتوسطة أو الصغيرة، أو لو كنت من صانعي القرار في تلك المشروعات، أو من الشباب الطموح اللي حابب يتوسع في المشروع بتاعه، فأول حاجة لازم تعرفها هي قانون تنمية المشروعات الجديد رقم 152 سنة 2020 ولائحته التنفيذية. والقانون ده بينظم مسألة تطوير وتنمية قطاع هام وهو قطاع المشروعات من خلال قانون شامل يعمل على حل كل المشاكل اللي كانت بتواجه أصحاب المشروعات خلال السنين اللي فاتت، وكمان بيقدم مجموعة من المزايا والحوافز لضم المشروعات التي تعمل في الاقتصاد غير الرسمي إلى منظومة الاقتصاد الرسمي. طيب إيه هو قانون تنمية المشروعات الجديد؟ القانون ده بيخدم بشكل مباشر أصحاب المشروعات سواء المتوسطة أو الصغيرة أو متناهية الصغر، وأكبر مشكلة حلها القانون ده هي مشكلة التأسيس القانوني للمشروع والتعامل مع الجهات الحكومية لإقامة مشروعات رسمية. وكمان عرف القانون مشروعات الاقتصاد غير الرسمي، وهي المشروعات التي تمارس نشاطها بدون ترخيص أو موافقات. طيب هو القانون ده موجه لمين؟ القانون ده موجه لخمس فئات، 3 منهم هم أصحاب المشروعات. أول فئة المشروعات اللي عايزة تتوسع، والفئة الثانية المشروعات اللي بتعمل في الاقتصاد غير الرسمي، والفئة الثالثة المشروعات أو الناس اللي عايزة تعمل مشروعات جديدة، والفئة الرابعة الجهات مقدمة التمويل، والفئة الأخيرة المشروعات الكبرى اللي بتخدم وتدعم بشكل مباشر المشروعات الصغيرة والمتوسطة ومتناهية الصغر. طيب ايه هي الحوافز اللي بيقدمها القانون؟ بيقدم القانون حوافز غير ضريبية، زي ان انت ممكن تطلع ترخيص مؤقت لحد ما يطلع الترخيص النهائي، وكمان ممكن يتخصص لك أرض لإقامة مشروعك. لو انت عندك مشروع صناعي وبدأت الإنتاج خلال 2 من تاريخ استلامك للأرض، ممكن تسترد نصف قيمة الأرض خلال 2 من بدء الإنتاج، وكمان ممكن تسترد قيمة تكلفة توصيل المرافق للعقار المخصص لمشروعك. ولو انت حابب تشارك في أي معارض عشان تسوق لمشروعك، ممكن تسترد جزء أو كل من المبلغ اللي انت شاركت بيه. والإعفاء بشكل حصري لمشروعات ريادة الأعمال من تكاليف تسجيل براءة الاختراع والممتلكات الفكرية.